إذا قيل لك هل الشرك سفه؟ فقل نعم، هو سفه وشطط وكذب وظلم وافتراء وضلال. قال تعالى: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفيها نفسه. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وفي آية أخرى: فقد ضل ضلالا بعيدا. لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا.